وأرضا فرجها صدقة. باب ما جاء في بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وما نسب من البيوت إليهن، وقول الله وقرن في بيوتكن ولا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم. وبه قال حدثنا حبان بن موسى ومحمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر ويونس عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم استأذن أزواجه أن يبرز في بيته فأذن له. وبه قال حدثنا ابن أبي مريم قال حدثنا نافع قال سمعت ابن أبي مليكة قالت عائشة توفي النبي صلى الله عليه وسلم في بيتي وفي نوبتي وبين سحري ونحري وجمع الله بين رزقي ورزقه. قالت دخل عبد الرحمن بسواك فضعف النبي صلى الله عليه وسلم عنه فأخذته فمضغته ثم سننته به. وبه قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن علي بن حسين أن صفية زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها جاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوره وهو معتكف في المسجد في العشر الأواخر من رمضان ثم قامت تنقلب فقام معها رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا بلغ قريبا من باب المسجد عند باب أم سلمة में बाप है अज़वाज मुतहरात के कमरे अज़वाज की तरफ मंसूब थे मगर ये सूरत सुखना थी। जैसे मदरसे में मणिपुरियों का कमरा है, बंगालियों का कमरा है, गुजरातियों का कमरा है, तो इनके बाप का थोड़ी। इसी तरह से अज़वाज मुतहरात की तरफ सुखना की सूरत थी और ये कमरे थे बुजुर्ग थे और बुजुर्ग के जब अज़वाज मुतहरात नहीं रही तो सारे कमरे मस्जिद में आ गए, वो भी सदका है। حتى إذا بلغ قريبا من باب المسجد عند باب أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم مر بهما رجلان من الأنصار فسلما على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم نهضا فقال لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم على رزقكما قالا سبحان الله يا رسول الله وكبر عليهما ذلك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشيطان يبلغ من الإنسان مبلغ الدم وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن محمد بن يحيى بن حبان عن واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر قال ارتقيت فوق بيت حفصة ورأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستدبر القبلة مستقبل الشام. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العصر والشمس لم تخرج من حجرتها. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله قال قام النبي صلى الله عليه وسلم خطيبا فأشار نحو مسكن عائشة فقال هنا الفتنة ثلاثا من حيث يدعو قرن الشيطان. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن عمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرتها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عندها وأنها سمعت صوت إنسان يستأذن في بيت حفصة. فقلت يا رسول الله هذا رجل يستأذن في بيتك. فقال في بيتك अज़वाज की तरफ भी निस्बत है, बुजुर्ग की तरफ भी निस्बत है। वो उसकी सुखना
ملكيته. هذا رجل يستأذن في بيتك، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أراه فلانا لعم حفصة من الرضاعة، إن الرضاعة تحرم ما يحرم من الولادة. वो चीजें जो हुजूर की मिल्कियत थी वो तबर्रुकन तस्लीम हुई माज़ूकिर باب ما ذكر من بدع النبي صلى الله عليه وسلم وعصاه وسيفه وقدمه وخاتمه وما استعمل الخلفاء بعده من ذلك مما لم تذكر قسمته ومن شعره ونعله وآنيته مما شرك فيه أصحابه وغيرهم بعد وفاته صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عن سبامة عن أنس أن أبا بكر لما استخلف بعده إلى البحرين وكتب له هذا الكتاب وختمه بخاتم النبي صلى الله عليه وسلم، وكان نفس الخاتم 3 أسطر، محمد سطر ورسول سطر والله سطر. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا محمد بن عبد الله الأسدي قال حدثنا عيسى بن طهمان قال أخرج إلينا أنس عليه جرداوين لهما قبالان، فحدثني سابق البناني بعد عن أنس أنهما مع النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن حميد بن هلال عن أبي بردة قال أخرجت إلينا عائشة كساء منبذا وقالت في هذا نزع روح رسول النبي صلى الله عليه وسلم. وزاد سليمان عن حميد عن أبي بردة أخرجت إلينا عائشة كساء غليظا مما يصنع باليمن وكساء من هذه التي تدعونها المنبذة. وبه قال حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن عاصم عن ابن سيرين عن أنس بن مالك أن قدح النبي صلى الله عليه وسلم انكسر فاتخذ مكان الشعب سلسلة من فضة. قال عاصم رأيت القدح وشربت فيه. وبه قال حدثنا سعيد بن محمد الجرمي قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي أن الوليد بن كثير حدثه عن محمد بن عمرو بن حلحلة الدؤلي حدثه أن ابن شهاب حدثه أن علي بن حسين حدثه أنهم حين قدموا المدينة من عند يزيد بن معاوية مقتل الحسين بن علي لقيه المسور بن مخرمة فقال له هل لك إلي من حاجة تأمرني بها؟ فقلت له